السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة مزارع البح في مصر. معكم ربيع المالكي. احنا هنا في وادي النطرون، يقرب من أسفلت 5 كيلو. نصور في عرض 5 فدادين ملك نهائي، محافظة البحيرة. النص زرع محاصيل والنص زارع شجر زينة. هنا بجهزه للذرة. هنا مكنة كليستار محتاجة طاقة شمسية بس أو تشتغل ديزل عادي. 5 فدادين ملك نهائي، محافظة البحيرة. أرض تربة جيدة جدا، كويسة جدا، صالحة لجميع المحاصيل والموالح والحلويات. ده السكن ده فيها، يعني الصراحة مش متشطبة، ومزروع النص التاني الشجر الزينة ده. 5 فدادين ملك نهائي. سعر 5 فدادين 1,000,000 جنيه. أرض قريبة طبعا من أسفلت، قريبة من الخدمات. يعني أرض محاصيل. طبعا الشجر ده صاحب الأرض هيبيعه. طبعا زرع نظام مشتل شجر الزينة ده. دولة طبعا اللي في الوش دولة محاصيل، كان زرع غلة وبيجهز للذرة. أرض ملك نهائي، سعر ممتاز جدا. 5 فدادين ب1,000,000 جنيه، عرض فوق الممتاز. أرض بس عاوز تزرع تشجير، طاقة شمسية للبير. لو حبيت تبيع هتسمع أسعار تانية. طبعا أرض رخيصة، سعرها كويس جدا. تربة حمراء، أرض في العالي، قريبة من الأسفلت، في وادي النطرون. خلص التمن، معلاش اي حاجة للدولة. جميع الزراعات اللي انت عاوزها او اللي نفسك فيها. طبعا ارض تصلح لجميع الزراعات، محتاجة بس طاقة شمسية. النص ده شبكة، في يعني شبكة ري حديث. النص ده طبعا بيرووه خمر يعني. طبعا النخل ده بيشرب كل فترة. شجر الزينة ده خمس فدادين. طبعا صاحب الأرض هيفضي هنا، نظام المشتل ده هيشيله. 5 فدادين تعتبر فاضية، فيها الشبكة، نصها شبكة ونص عاوز شبكة وعاوز طاقة شمسية. أرض عاوز يعني مصاريف بسيطة، يعني مش محتاجة. طبعا طاقة شمسية أقل حاجة هنا 5 كيلو.
فيها الصراحة طبعا عاوزة شوية توضيب. زي ما قلنا لحضراتكم مطلوب 1,000,000 جنيه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.